السلام عليكم متابعي قناة التعليمية الترفيهية. فيديو اليوم رح يحكي عن كيفية تصميم هاي الصورة بواسطة برنامج الفوتوشوب. بالإضافة رح أحط لكم ضمن المجلد الستايلات الذهبية الموجودة بالصورة، بالإضافة للخطوط العربية الجاهزة، بالإضافة لملفات الصور. راح احطهم كلهم بمجلد مضغوط وارفعه على قناتي حتى يحصل عليه الجميع ان شاء الله. وبتمنى منكم اصدقائي الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ومتابعة كل الدروس القادمة، لانه اغلبها رح يكون عن برامج التصميم والمونتاج. ويلا نبلش. اول شي بنضغط على ملف الخطوط العربية وننصبهم على الجهاز، وبعدين نفتح برنامج الفوتوشوب، نضغط على كلمة ستايلز مرتين لحتى تتنصب وتدخل الستايلات على برنامج الفوتوشوب. وبعدين ندخل على برنامج الفوتوشوب وننشئ مجلد جديد بيكون 1080 بكسل ب 1920 بكسل.